बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद जुम्आ। जो शख्स भी जुमे वाले दिन इस मुक़द्दस दुरूद पाक को सिर्फ एक मरतबा पढ़ लेता है या सुन लेता है, अल्लाह ताला उसको पूरा हफ्ता इतना ज़्यादा रिज़्क़ अता फरमाता है जिसकी कोई हद नहीं होती। अल्लाह ताला रिज़्क़ की तंगी और माली मुश्किलात से निजात अता फरमाता है। इस दुरूद पाक को अपने घर में हर जुमे वाले दिन लाजमी पढ़ें और सुने। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से कभी भी गुर्बत, मुहताजी, तंगदस्ती और बेरोजगारी घर में नहीं आएगी। अल्लाह ताला हर किस्म की तंगदस्ती और मुहताजी से निजात अता फरमाएगा और खजाना गैब से इतना ज्यादा रिज़्क़ अता फरमाएगा कि आने वाली 7 नस्लों तक रिज़्क़ की तंगी नहीं आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नूरिल जुमुअति व बहाइल कौन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन जअलत यौमल जुमुअति तशरीफन लिउम्मति। अल्लाहुम्मा सल्लि अला नबिय्यिल मग़फ़िरा अल्लज़ी तुस्तजाबु फ़ीहि दअवातुहु। अल्लाहुम्मा सल्लि अला खैरिन मिन ख़तब वदआ फी यौमिल जुमुअह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन कान नूरुहु यमलअु अस्समाअ वल अर्द। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन बुइस रहमतन व हुदन लिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद शफीइल खलाइक़ व हबीबिल खालिक़। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन कान दुआउहु नूरा व ज़िक्रुहु ग़ुफ़राना। अल्लाहुम्मा सल्लि अलल मुस्तफ़ा अल्लज़ी अकमलत बिही दीनक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला नबिय्यिकल मुकर्रम फ़ी कुल्लि साअतिन व लहज़ा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन अन्त जअलत صلاتك عليه نورا للعالمين। اللهم صل على من يحبه المؤمنون ويستبشر به الصالحون. اللهم صل على سيدنا محمد في المجالس والمساجد والجمعات. اللهم صل على نور القلوب وراحة الأبدان. اللهم صل على من تفتح الأبواب باسمه وتنزل الرحمات بذكره. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أنت جعلت صلاتنا عليه نورا. اللهم صل على نبي السكينة والرحمة والغفران. اللهم صل على خير من جاء بالبشرى والرحمة. اللهم صل على من كان جميع أيامه عبادة وشكرا. اللهم صل على نبيك المبارك الذي زينت به الأيام والليالي. اللهم صل على سيدنا محمد نور الفضائل وسيد الأفاضل. اللهم صل على من أنت خبته لرسالتك وأمانتك. اللهم صل على نبي الخير والرحمة والبركة. اللهم صل على نور الأزل وسر الأبد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة دائمة بقدر علالك. اللهم صل على الحبيب المقرب والنبي المكرم. اللهم صل على نبي الجمال والكمال والهدى. اللهم صل على من كان أمانا للبرية
من كان أمانا للبرية ورحمة للخليقة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على نور السماوات وزينة الأرضين. اللهم اجعل يوم الجمعة نورا في قلوبنا ورحمة في أعمالنا. اللهم بارك لنا في رزقنا وعمرنا وأولادنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارفع عنا كل هم وكرب. اللهم اجعلنا من أهل النور والرحمة والقبول. اللهم أكرمنا بنور الجمعة وسكينتها. اللهم اجعل خطواتنا إلى المساجد نورا وفتحا. اللهم ارزقنا خير هذا اليوم وادفع عنا شره. اللهم اجعلنا من الذين تسعدهم الملائكة في صباح الجمعة. اللهم اجعل صلاتنا على نبيك نورا في القبر وشفاعة يوم الحشر. اللهم أفض علينا من بركات الجمعة ونفحاتها. اللهم اجعل كل دعائنا فيها مستجابا. اللهم نور وجوهنا بنور الإيمان واليقين. اللهم بارك لنا في أيامنا وساعاتنا. اللهم اجعلنا ممن تنزل عليهم الرحمة عند النداء والجمعة. اللهم اجعل ختام أعمالنا قبولا ورضوانا. اللهم ارزقنا صدق الإيمان وحسن الظن بك. اللهم اجعلنا من الذين تغفر لهم في ساعة الجمعة. اللهم اجعل لنا نصيبا من دعاء المؤمنين ونور المتقين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تزكي قلوبنا وتغسل ذنوبنا. اللهم اجمعنا في ظل نبيك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم صل على سيدنا محمد نور الجمعة وبركتها وعطرها ونسيمها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد نور الأيام وسر الكرام. اللهم صل على النبي الذي ترفع له الدرجات في يوم الجمعة. اللهم صل على محمد في كل نفس وخطوة ولحظة وساعة. اللهم صل على محمد الذي بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب. اللهم صل على سيدنا محمد سيد العارفين وخاتم النبيين. اللهم صل على محمد الذي أنت خلقته نورا وجعلت فيه الشفاء والبركة. اللهم صل على محمد كما ينبغي لمقامه العظيم وقدره الكريم. اللهم صل على حبيبك محمد صلاة تجلي الكروب وتيسر الكروم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
محمد في كل ساعة ويوم جمعة. اللهم صل على النبي الذي نوره يملأ الأرض والسماء. اللهم صل على سيدنا محمد وارزقنا حبه وشفاعته. اللهم صل على رسولك الأمين واختم لنا بخير يوم الجمعة. اللهم صل على محمد صلاة تقربنا إليك وتزكي أنفسنا. اللهم صل على النور المبين والكلمة الحق والرحمة للعالمين. اللهم صل على محمد صلاة تنير قلوبنا وتطهر أعمالنا. اللهم صل على محمد صلاة الجمعة ورحمتها ونورها. اللهم صل على محمد ما أطاف الطائفون وسبح السابحون. اللهم صل على محمد في الجمعة وفي كل أيام الحياة. اللهم صل على النبي الرحيم واغمرنا بنوره وفضله. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطاهرين وأصحابه المخلصين. اللهم صل على محمد صلاة تفرج الكروب وتكشف الهموم. اللهم صل على محمد وعلى آله في كل ساعة ويوم. اللهم صل على محمد الذي بركاته تملأ الأرض والسماء. اللهم صل على النبي المصطفى واجعلنا في زمرته. اللهم صل على محمد صلاة المغفرة والرضوان. اللهم صل على محمد الذي بذكره ترفع الدرجات وتغفر السيئات. اللهم صل على محمد واجعلنا معه في أعلى الجنان. اللهم صل على محمد نبي الرحمة ومفتاح البركة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة دائمة إلى أبد الآبدين. اللهم صل على محمد وعلى آله كما تحب أن يصلى عليه. اللهم اشف مرضانا وعاف أبداننا ورد علينا صحتنا وقوتنا. اللهم اجعل يوم الجمعة سببا لسعادتنا وبركة أعمالنا. اللهم ارزقنا رزقا طيبا وبركة في كل نفس وحركة. اللهم بارك في أيامنا وأعمالنا اللهم أفض علينا رحماتك وارزقنا سعة في الأرزاق. اللهم نجنا من كل ضيق وكرب وهم وغم. اللهم اجعل بيننا وبين الشيطان حجابا ونورا. اللهم أصلح قلوبنا ووفقنا لذكرك وطاعتك. اللهم اجعلنا ممن يقيمون الجمعة بقلب خاشع ونفس راضية. اللهم ارزقنا سعادة الدارين ونور الوجه يوم القيامة. اللهم بارك في أولادنا وزدنا من فضلك وكرمك. اللهم اجعلنا من المقربين في رحمتك وفي حماك.
اللهم احفظنا من كل سوء ودافع عنا البلاء والشر. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وارزقنا الثبات على الإسلام. اللهم اجعل أسابيعنا ممتلئة بالخير والفضل. اللهم ارزقنا العافية والسلامة ودوام الطمأنينة. اللهم أكرمنا برزق حلال وزدنا من بركات الجمعة. اللهم وسع علينا أبواب الخير واغلق عنا أبواب الشر. اللهم أجرنا من كل سوء واحفظنا برحمتك الدائمة. اللهم اجعل يوم الجمعة نورا لقلوبنا وسعادة لحياتنا. آمنت بالله. صدق الله العظيم.